ديالك كدوي فيه على قانون الجذب، واش هذاك الشيء بصح؟ داك الشيء بصح اخويا احمد. تفاءلوا بالخير تجدوه، هذا اهم قانون من قوانين الجذب. مخك اخويا مخك اخويا انت كلك عبارة عن طاقة. الا كنتي كتحاول تجذب الطاقة الايجابية غتكون سعيد، كنتي تحاول تجبد الطاقة السلبية غتكون تعيس. بحال هاد الناس اللي كتلقاهم تيسبوا في les commentaires، يشوف شي واحد ناجح يقول تعيس، تيجبد غير الطاقة السلبية. كتلقى واحد فرحان ويضحك مع الناس وفهمتي، والكلمة الطيبة وديما متفائل، ربي تيسهل عليه. وهذا قانون الجذب حقيقي، انا نقولها لك حيت انا عندي تجربه شخصية مع هذا القانون هذا. كان عندي contact، انا نقول لك هذا القانون، كان عندي contact ديال واحد كنت نحلم بها، واحد الطوموبيله ديال 206 كان طايح لقاه با. المهم شديتو درتو مع السوال، وحق الله العظيم انا تنهضر معكم هادشي راه ماشي الدجال والشعوذة. ديك الساعة كنت يلاه بديت، ديك الساعة في يوتيوب، انا كاين في يوتيوب، انا كاين 2012 باقي انا كنتقاتلو 2000 درهم في الشهر، اقسم بالله الاخوان. وكنت ديما كنحلم عرفتي هز هذاك ال contact تنحطوه، زعما عندي طوموبيل انا، فهمتيني؟ تنعس بالليل تنحس براسي عندي طوموبيل، عرفتي ديما هذيك الطوموبيل تنحس عايش مع هذيك الطوموبيل. اقسم بالله الا جاتني طوموبيل، شريت طوموبيل ماشي جاتني فابور، mais تيسرات هكاك، تفائلت خيرا وجدت خيرا. لهذا اخوتي انا نعطي، المهم واخا بعدنا على الموضوع التقني ولكن مزيان لازم ن partager معكم هاد اللعيبات هادو. شوف اخويا، تعلمت انا في حياتي كنت انسان متشائم شخصيا، انا ك personnalité كنت متشائم حتى 2011 2012 كنت انسان متشائم، وما حدي كنت متشائم هي المشاكل. وكنتي خايف من الفاكتورات الضو تجيك غالية غتجيك غالية، كنتي خايف من هادي غادي تجي، خايف الطوموبيله تخسر لك هذاك الشهر غادي تخسر لك هذاك الشهر. اقسم بالله من هذيك الوقيته ملي تبدلت ما بقيتش تنفكر، وليت تنفكر بايجابية، كنشوف المشكل بايجابية، كان حياتي كنعالجها بايجابية. اقسم بالله حتى كلشي ولا ميسر، والله العظيم. راه في الديانة هادشي كاع ما نقولو خدام به راسي. انت علاش جبتي هاد القضية؟ حيت راه واحد المرة عقلت انا كنت بارطاجيت شي لعيبة شحال هادي. سير اخويا خدم غير حاول حيد عليك هذاك التفكير السلبي، يكون ايجابي في الحياة. شوف انا تنقول لكش طبق هذا الشيء غدا غادي تولي لاباس عليك وغدا غادي تيسر لك، لا، هذاك الشيء ما تعرف 6 شهور 7 شهور عام عامين، المهم خليك ايجابي. اقسم بالله كنت انا واحد الانسان وعرفتي تنخاف من المشاكل وديما في المشاكل، كنت تنفكر في المشاكل ديما المشاكل، وتبدلات. وبزاف الناس اللي ولاو بدلوا حياتهم ولاو تيفكروا بشكل ايجابي تبدلات حياتهم بشكل ملفت. شكرا على متابعة الفيديو. للتواصل معنا المرجو ترك رسالة على الأرقام التالية.